ميت كل squad ي وضالل لحالي ورايح بامان الله على الماكينه. اجاني اثنين مو مصلين على النبي وبشوا علي، خلوا لي دمي 35. قلت لهم شلون بدي اقتلكم، الله بيعين، باشين يا شباب مع بعض سوا. نوكت الاول ورماه الهوا، من بعد شغلت اوريون، ومين الثاني يا شباب؟ الصاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعه. على السريع سطحته ناحو، قلت لهم لبقى ترجعوا لعندي، روحوا ارتاحوا. فمن بعدها بلشت تجي الفزعات، سناولت الثالث بال MP 5 لحتى مات، والرابع ضرب علي شوي حاول يغدرني بس هرب اخونا لانه revive. فتوجهت من بعدها على ال drop اللي فيه الدروع، حاول يضربني واحد، قلت له غدر الشامي ممنوع. وشوفوا شو اللي صار، نهيت هذا ال squad باقل من دقيقه. سناولت الاول قلت له يخرب بيتك طالعه من تمك ريحه، والثاني باشش لي بالسياره، سناولته وبربرته وقلت له عودك حاره، والثالث سناولته ب head ين من بعيد وقلت له ان شاء الله ال game الجاي بتعيد. اخذت الدروع بعد ما خلصت الناس، واجاني واحد وسواس خناس، قلت له شفتك بدك تغدرني وما قدرت، والبار فال عليه فلتت. سناولته يا شباب ب head ين وفنشته، وتوجهنا لاخر squad. سناولت الثاني يا شباب بثلاثه headshot، صراحه خفيت له الصوت، ومن بعدها بشينا عليهم انا ورفيقي. وللصراحه بعد ما بش علي الثاني ضيعت طريقي، لك ضاع ال aim يا شباب، ما عاد قدرت اقتله. حاولت احمي حالي من على اليسار ورفيقي بهدله، سناولته يا شباب ورفيقي نزل الثاني، ضل اخر واحد بال game يا غوالي. فاخونا اخذ السياره وفايت ليريف اصحابه، من بعد ما دمجته قتلوا ال zone وال kill اخذته. وهيك بكون نهيت هذا ال game ومعي 11 kill و booyah. ولهون بنكون وصلنا لنهايه المقطع، لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكم بفيديو جديد. سلام.